الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله المتوحد بالعظمة والجلال والمتقدس بالحسن والجمال وهو الذي خالق لجميع الشيء والأمر بيده مفاتيح الدهر فتبارك الله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد سبحان من أوجب صلاة العيد على كافة المؤمنين بين الكائنات وحرم عليهم الصوم في 5 أيام يوم عيد الأضحية و3 أيام بعده متتالية ويوم الفطر ضيافة من عنده للمسلمين والمسلمات الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد سبحان من سبح له السماوات السبع والأرضون السبع والعرش العظيم والكعبة الحسناء والركن الحكيم والزمزم والمنتزم ومقام إبراهيم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد